كل ما هزينا ال rythme كل ما تكسر، معناها que ce soit من l'arbitre ولا المنافس. هذيك كل واحد كيفاش يحب يلعب. C'est vrai، هما كانوا solides، التالي كانوا واقفين مليح، لكن جاتنا فرص كنا نجموا نجسموها في الشوط الثاني. صعبت علينا المأمورية شوية من بعد الهدف نتاعهم، لكن الحاجة الباهية إن ال réaction صارت rapide وما سجلنا الهدف تعادل. شفنا برشا تقطع في المقابلة مع اللعب، هذيك ما خليناش حتى وفرضنا معناها اللعب نتاعنا، سواء معناها اللاعبين ولا حتى ال arbitre معناها دخل معاهم في نفس ال rythme، كسروا ووقفوا برشا لعب. C'est normal، معناها المقابلة باش توفى وماناش نلعبوا برشا كوره. ايمن، ايمن، ما تشوفش اللي نجم خسر؟